قلت لها يا بنت الحلال انا اطلب الطلاق. ليش يا هوال؟ قلت لها هيك عاندتني لا تطلقوا. هي انسانه منيحه، انا ما عم بقول هي انسانه ما منيحه. قلت لها من بعد اذنك انا ما في لازم خلص. صدقوني حتى اهلي ما بيعرفوا بالسبب، والله يشهد الله اهلي لسه ما بيعرفوا بالموضوع انه انا عرفت وشو سبب الطلاق. تمام؟ قلت لها خلاص خلي الموضوع بيناتنا، واذا اهلك سالوكي قولي لهم ما تفهم، خلاص روحي الله معك. قالت لي تمام. بعد شوي بخبر ابي وراح يصير موضوع طلاق. بعد ساعة من قرار الطلاق واحنا طبقنا اللي علينا، يعني انه خلص اخذنا القرار وانه لازم نطلق، بعد ساعة من اتخاذ الطلاق نورس تطلع وتهاجم. تطلع على يعني بنت اخذ قرار عدم مؤاخذة طلاق من الشخص، تطلع تهاجم على الستوري يعني عدم مؤاخذة. اجى طرق بعثني قال لي شو عم ينزل؟ ليه نورس عم تنزل هيك؟ شوفوا انا مو دفاعا عن طارق ولا دفاعا عن نورس، راح افهمكم وجهة النظر شلون صارت، لانه القصة حقيقية. هاي هي. واللي بيطلع ويقول كذب اتحدى مين ما نكون، طارق او نورس. اجى طارق قال لي وائل شو صاير؟ قلت له طارق انا ما بعرف شو عن طارق، انا لسه ما بعرف شو عن طارق، قلت تسجيلات انا لسه حرفيا ما بعرف شيء. قلت له طارق تسكت البنت لساتها على ذمتي، بس تصير برا ذمتي انا مالي خص. ليش؟ لانه هي غلطت، هي تهجمت والزلمه ما خصه، وفعليا هي ظلمته. انا ما سمعت من طارق القصه، انا سمعت من الطرف الثاني. ظلمته، طارق ما خصه بالموضوع، مو دفاعا عن طارق.